عارف ليه؟ كعب الرصاصه بيبان. شرشر كعب الرصاصه اللي دخل الجيش هيعرف كعب الرصاصه بيبان. دي بشنك طالما مشرشره تبقى بص الكعب طالما ورا زي الو. كان زي ما طب في واحد واقف هناك بيقول ان الجيش مش الجيش اللي ضرب فينا. اهو ايه؟ مش الجيش اللي ضرب فينا. أمال مين؟ واقف هناك اهو معرفش. بيقول مش يبقى الجيش. واحد زي لا ده واقف فوق عمال يتكلم مع الناس ويحكي ايوه، هو له. قصده ممكن يقول لك مش الجيش بتاعنا. امال الجيش بتاع مين؟ ماشي، ده مش جيش. طب ما احنا عايزين نعرف مين اللي ضرب. الجيش اصلا الجيش بتاعنا ما يعملش كده. طب مين اللي الجيش ضرب؟ حمانه. ايوه مين اللي ضرب؟ مين اللي ضرب في الناس؟ مين اللي ضرب؟ مين اللي ضرب؟ مين اللي ضرب النار؟ مين اللي ضرب النار؟ اه يا بيه بقول لك الجيش. طب ما هو بيقول لا مش الجيش. مين اللي بيقول لا؟ ما هو اللي واقف عايز يقول هناك لا يقول أهو. لا. ممكن يكون حزب وطني. هو احنا اي حد يقول حاجه هنصدقها؟ يعني الجيش الباحث ايه؟ الجيش الشرطة طب معاهم عربيات بتلف كده عشان الحل.